اصبر نجي من البعد عباك راه كبر. اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. اصبر شي فوتوا العوايل برك. هاي اتكل على الله يا بنيه. انتم تصوروا فيا وانا نصور فيك. نسي لي مهابيل وانا قاعد. افتح لي يد، افتح لي يد، افتح لي، افتح لي، افتحت لي، افتح عليك ان شاء الله. لو لابوه بتاع خير. روح ربي يحفظكم ان شاء الله. ها ال matériel ياه، ال matériel الخداع ياه، ال supportage يا ابني. الله يبارك. شحال راه ماشي يا شيخ؟ 165 165 165 الف la toute جديد. ما كي نقول لكم 165 الف عند مسيله معناتها ما تخلطش، ما تخلطش. هاي الرونو ماشي من 84 وهو يحك وتلقاه double V، فما بالك كروسه 2013. اروح ليا يا حبيبي، اروح ليا من هاك، اروح ليا من هاك يا ابني. افتح l'arrière، افتح l'arrière. انتم راكم هنا عندي ولا وين راكم؟ هنا برك. هذو راهم هنا في عين وسارة عندنا هنا، راه عنده بازار هنا يهز فيه القش وكذا. هاي ربي يحفظكم. جديد جديد جديد، ما عندك ما تخلص فيه. double V والله، double V خلاص جديد حيه وخلاص. مقطعين له نتاع هذيك. خيرات خيرات ربي الله يبارك، والله الله يبارك، ربي يحفظكم ان شاء الله. هذا يفرح نسيبته، يفرح خدمته. هذه والله غنقول لك حاجة، هذه تجيب بها ربع نسابات يا ابني. دور بيك العام تجيب ربع نسابات. هات لي الرقم تاعك. 0561 0561 20 20 57 57 76 76. ربي يحفظكم ان شاء الله. روحوا كما عمرتوا البر الخالي هذا، راكم معمرين ان شاء الله، راكم رابحين ان شاء الله. مسيله وين تروح تلقاهم، تلقاهم في ال pièces، في الميكانيك، في القش، في السلعة كذا، يا ودي في كلش، كاع في كلش. كيما عمرتوا البر الخالي روحوا راها عامرة عندكم ان شاء الله. ربي يحفظكم.